السلام عليكم. دعوني اليوم اشرح لكم طريقة الغاء كل الاشتراكات الموجودة عندنا في شريحة موبايلي. طبعا دائما في بعض الناس لما يشحن البطاقة، اول ما يشحن البطاقة على طول تروح الرصيد، يروح ما يعرف فين في اشتراكات كثيرة تكون موجودة عنده، ما يعرف هي تلغي منهم هذه ولا هذه ولا هذه، ولا المكالمات ولا البيانات ولا الداتا ولا الاعلانات ولا النغمة ولا اي حاجة. يعني يتخبص في كل حاجة. علشان كذا اليوم جايب لكم الطريقة والحل النهائي لإلغاء كل الاشتراكات مع بعض. كما تشاهدون إذا جينا عند الموبايل نقوم بتنزيل تطبيق موبايلي. هذا هو تطبيق موبايلي. كما تشاهدون ننزله من أي مكان، من أب ستور أو من جوجل بلاي. كما تشاهدون إذا نزلناه ندخل عليه هنا تسجيل دخول، بعدين هنا تسجيل دخول أدخل هنا سجل دخول سريع. تسجيل دخول سريع أكتب الرقم هنا وأعمل التحقق من الرقم، تجيني رسالة تحقق هنا أدخلها. بعد ذلك أدخل مباشرة على التطبيق. كما تشاهدون يتفك عندي التطبيق كذا. أذهب إلى هنا عندي المكان كما تشاهدون في الخيارات خطي، هنا عندي فوق إدارة الاشتراكات، هنا الاشتراكات النشيطة. لازم أركز هنا. هنا عندي الخدمات هنا، وهنا المحتوى. هذه كل المحتوى، هذه المشتركات عندي، اشتراكات عندي أقوم بإلغائها كثير. هنا كان عندي يمكن 7 اشتراكات كلها لغيتها. هنا كما تشاهدون هذا الاشتراك الأول بريال، هذا الاشتراك الثاني بريال ونص، هذا اللي بعده بريال. بعدين هنا إذا أردت تقويمه أعمل الخروج من هنا مباشرة، مو لازم تقويم. أخرج من هنا وأرجع مباشرة لألغي الثاني، ألغي الأول والثاني والثالث، كل الاشتراكات ألغيها. كما تشاهدون هنا بعد ما ألغيتها يقول لي شكرا على ملاحظاتك. الآن أخرج وأرجع لنفس الاشتراك الثاني وأقوم بإلغائه. هنا كما تشاهدون رجعني يقول لي خاص الغطاء ما عليه من هذا المكان. أرجع لنفس المكان خطي الاشتراكات النشطة هنا فوق. بعد ذلك كما تشاهدون هنا عندي الخدمات، هذا الاشتراك ب75 ريال، هذا قد انتهي بس بلغيه من هنا برضو. أرجع للمحتوى، هنا عندي المحتوى لازم أركز. في عندي هنا خدمات، في هنا عندي محتوى، لازم ألغي الاشتراكات في المحتوى وفي الخدمات. كما تشاهدون أنا متأكد أعمل له إلغاء. طبعا هذه المحتوى باقي من 2 بلغيهم، وأرجع ألغي الاشتراك اللي في الخدمات. وهنا كما تشاهدون هذا هو آخر اشتراك في المحتوى، أقوم بإلغائه. بعد ذلك أذهب لإلغاء الاشتراك في الخدمات. إذا لغيته خلاص بيظل هنا ما يكون عندي ولا أي اشتراك في المحتوى، باقي الاشتراك اللي في الخدمات ألغيه. طبعا إذا في خدمات أنا مشترك فيها وعارفها بقوم بتركها، يعني ما بلغيها، بس الحاجات اللي ما أنا متأكد منها واللي أنا اشتركت فيها من زمان ونسيت إني ما ألغيها لازم ألغيها من هنا. هنا كما تشاهدون الآن خرج من كل حاجة، من كل الخدمات المحتوى. أرجع لنفس المكان الآن كما تشاهدون اشتراكات النشطة. هنا باقي معي الخدمة الوحيدة اللي هي موجودة الآن، خدمة شو اسمه موبايلي 75 في الخدمات. طبعا المحتوى كله الآن صافي ما في ولا أي اشتراك. أذهب لنفس المكان هذا وألغي الاشتراك هذا. الآن بيكون عندي الخدمات ما فيها ولا أي اشتراك، والمحتوى ما يكون فيه ولا أي اشتراك. بذلك يكون إني ألغيت كل الاشتراكات اللي موجودة عندي. طبعا هنا كان عندي 8 اشتراكات، 7 اشتراكات في المحتوى، 1 اشتراك في الخدمات. هنا كما تشاهدون الآن تم كل شيء تمام. الآن كما تشاهدون عندي الرصيد هنا موجود والخدمات صفر. طبعا بقدر الغي الاشتراك من اي مكان، يعني اذا دخلت الرقم في اي جوال ثاني واقوم بالغائه، مش لازم يكون في نفس الجوال، استطيع الغاء الاشتراك من اي جوال ثاني. فقط ادخل كود التحقق الذي هو يجيني في نفس الرقم. بعد ذلك افتح تطبيق الموبايلي في اي جوال طبعا، واقوم بالغاء الاشتراكات لنفس الخط الذي جاني رسالة عليه. بعد ذلك اتوجه للرسائل اشوف الاشتراكات التي التغت كامل، جينا فيها تقارير في الرسائل. وهذه طبعا النتيجة. كما تشاهدون عندي اشتراكات كان ما في لها داعي وما أعرف لها، وفي الاشتراكات اللي كنت أعرف لها اللي هو ب75 بس انتهى. الاشتراكات الثانية هذه كلها ما كنت أعرف لها، لأنه اشتراكات جاءت في الغلط.